نسولو الركاب ديال التراموي ديال الدار البيضاء واش كازاوا نيت اللي خصنا نخليوه يكمل طريقه، اللي جاوبنا صحيح ما يمشيش بيديه خاويين. مرحبا بكم معنا. شكرا، الله يبارك فيك. السلام ورحمة الله. بغينا نعرفوا الا النفسية محتاجه دير shopping في اريا مول، شنو هي اقرب محطة ليه؟ اريا مول تنعرفش. اجي فين غادا؟ سوليني على tranche الثالث. صافي تنديروا لك مول اخر في الخط الثالث. اريا مول القطب المالي. تمام، انت مولف بال shopping. عقل على حيت premier réflexe، حيت كنمشي تما بزاف. اقرب محطة حي حسان. يا بغيتي تكمل على رجليك، باين ليا كتمشي غير العين ديالك. كنمشي نلعب كره وديما راه تحية للجراد وتحية للوداد حتى هما. اقرب محطة ليها le truc à côté de Arena Mall. وارى لينا انت الجواب. La station à côté, elle s'appelle comment؟ واخا نخليك تستعن بصديق. اريا مول. لا مع الاسف، الجواب الصحيح Place Financière ولا Aéropostale. وفين غادا دابا؟ دابا غادا ندير الدري يلعب شوية في عين ديال ودينا معاك. صحيح، المرة الجاية ان شاء الله. المرة الجاية. شكرا بزاف، الله يحفظك. شكرا، تحية الاذاعة. بارك الله فيك، شكرا بزاف وبصحتك هاد الهدية. وحنا نتلاقاو الحلقة الجاية مع سؤال جديد. النهاية.